كل شويه تاني. ماشي. خلاص يا حلوين. بيقول لك الفرق بين التطهير، اسمعي يا مسيد، الفرق بين التطهير والتعقيم. الفرق بين رجعي دي شويه. الفرق بين التطهير والتعقيم، يعني ايه الفرق بين اسمعي طيب. الفرق بين التطهير والتعقيم. تعال كده شويه يا حاج. خلاص يا جماعه اسمعوا بقى. اسمعوا، التطهير يعني ايه والتنظيف يعني ايه؟ ما هو في تطهير وفي تعقيم وفي تنظيف. هناخد التنظيف والتطهير. اسمعي. لا اسمعي يا ست، اسمعي. انت عندك حاجات على البوتاجاز والبوتاجاز مش نظيف، هتنضفيه. دي كده اسمه ايه؟ تنظيف. هتنضف. ايوه. هتنضف. هو ده لوحده. طب هنطهر. عايزين نطهر. هنطهر بالكلور. بعد ما ننظفنا هنطهر بكلور. ايوه. وفي ناس بتنقع بكلور وفي اصلا. مطهر. ايوه، في مطهر وفي ديتول وفي كلور. خلاص يا حلوين. وفي كحول. في كل حاجه اللي انتوا عايزينه في الصيدليات. يبقى احنا عرفنا الفرق بين التنظيف. اسمعي، الفرق بين التنظيف والتطهير. التنظيف هنشيل الوسخ بس ما شيلناش الجراثيم. ما شيلناش الجراثيم زي ما هي. نشيل الجراثيم بايه؟ بالكلور. الكلور يا جماعه، الكلور يا جماعه، كوبايه كلور قدها 8 أو 9 كوبايات ميه. لا احنا بنحط كلور كتير. خلاص. ما الناس اللي ما عندهاش كلور او اللي ماشيه على قدها احنا خلينا في المتوسط. الفيروس يا جماعه بيقعد على الحاجات الصلبه من ساعات ليوم على السطح الصلب، من ساعات ليوم السطح الملوث، وبعد كده بيموت. انت بتموتيه اصلا بالتطهير او بالتعقيم او بالازاله، ازاله الاوساخ اللي عليه. بس يا بابا بس يا خلاص يا حلوين، عرفنا الفرق بين التطهير والتنظيف. عاملين مدرسه ورانا. ماشي. دوسي.